مرحبا بكم في بودكاستر، حيث نحكي لكم أجمل القصص ونناقش أعمق الأفكار وكل ما يهمكم. إذا كنتم تبحثون عن مكان يمزج بين المتعة والفائدة، فأنتم في المكان المناسب. اشتركوا في القناة ولا تنسوا تفعيل الجرس لتكونوا أول من يشاهد حلقاتنا الجديدة. بودكاستر، صوتك ورفيقك اليومي. قصة الهجرة السرية من سبتة إلى إسبانيا في مدينة سبتة المغربية التي تعتبر نقطة التقاء بين قارتين. كان يعيش العديد من الشباب الذين حلموا بحياة أفضل في الضفة الأخرى من البحر الأبيض المتوسط. من بين هؤلاء الشباب كان هناك شاب يدعى علي. بداية الحلم: كان علي يبلغ من العمر 22 عاماً، وكان يعمل في وظائف بسيطة بالكاد تعينه على المعيشة. منذ طفولته كان يستمع إلى قصص المهاجرين الذين تمكنوا من الوصول إلى إسبانيا وتحقيق أحلامهم. كانت تلك القصص تحرق في قلبه شغف المغامرة والرغبة في تغيير واقعه. التحضيرات: قرر علي أنه لا يمكنه الانتظار أكثر. بدأ يبحث عن طرق للهجرة. كانت الخيارات عديدة، لكن جميعها كانت محفوفة بالمخاطر. بعد تفكير طويل قرر الانضمام إلى مجموعة من المهاجرين الذين كانوا يخططون للعبور إلى الضفة الأخرى عبر البحر. الرحلة: في ليلة مظلمة اجتمع علي مع مجموعة من الشباب عند شاطئ سبتة. كانت قلوبهم مليئة بالخوف والترقب، لكنهم كانوا مصممين على الوصول إلى إسبانيا. انطلقوا في قارب صغير مكتظ، وعلي يجلس وسط الأمواج المتلاطمة. كانت الأجواء متوترة، حيث كانوا يعرفون أن أي خطأ قد يكلفهم حياتهم. خلال الرحلة تعرضوا لمشاكل عدة. ارتفعت الأمواج بشكل مفاجئ، وبدأ القارب يهتز. بدأ البعض في الشعور بالخوف، لكن علي حاول تهدئتهم. كان يؤمن بأن عليهم البقاء معاً، وأن قوة الإرادة يمكن أن تتجاوز كل العقبات. اللحظات الحرجة: بعد ساعات من الخوف والترقب ظهرت أنوار ساحل إسبانيا في الأفق. كانت هذه اللحظة كفيلة بمدهم بالأمل، لكن الفرح لم يدم طويلاً، إذ اقتربت منهم قوارب الشرطة الإسبانية. شعر علي وفريقه بالذعر، وبدأوا يحاولون العودة إلى الوراء، لكن الشرطة كانت أسرع. تم القبض عليهم ونقلهم إلى مركز احتجاز للمهاجرين. كانت تلك التجربة مؤلمة، حيث عاشوا أياماً صعبة في ظروف غير إنسانية، لكن علي كان مصمماً على عدم الاستسلام. كان يحلم بحياة جديدة، وكان يعرف أن هذه المحنة لن تكون النهاية. الحرية: بعد بضعة أسابيع تم إطلاق سراح علي وبعض رفاقه، لكنهم كانوا في بلد لا يعرفون فيه أحداً. بدأوا البحث عن طرق للاندماج في المجتمع الإسباني. وجد علي عملاً في أحد المطاعم، حيث بدأ يجني القليل من المال، لكن الأحلام لم تتوقف هنا. التحديات الجديدة: واجه علي العديد من التحديات، بما في ذلك اللغة والاندماج الثقافي، لكنه كان يعمل بجد ويتعلم الإسبانية كلما أتيحت له الفرصة. بمرور الوقت بدأ يكون صداقات جديدة ويشعر بأنه جزء من هذا المجتمع. تحقيق الحلم: بعد سنوات من الكفاح تمكن علي من الحصول على وثائق إقامة والعمل في وظيفة ثابتة. أصبح لديه مسكن خاص به، وأحلامه بدأت تتحقق شيئاً فشيئاً. ومع ذلك لم ينسى أصدقائه الذين لا يزالون عالقين في سبتة، وبدأ يفكر في كيفية مساعدتهم. النهاية: علي لم يكن مجرد مهاجر، بل أصبح رمزاً للأمل والتصميم. قصته تجسد رحلة شاقة من الخوف إلى الأمل، من الشك إلى النجاح. تعلم من تجربته أن الهجرة ليست مجرد انتقال من مكان لآخر، بل هي رحلة تحمل في طياتها تحديات وصعوبات، لكنها أيضاً فرصة لتحقيق الأحلام.